لابد حضرتك توجه الكلام بوضوح كيف بيبلش الانتخاب وكيف بينتهي. بده تكون الجلسة دائما بالنصاب، بده يكون دائما في تلتين، وبالدورة الأولى في تلتين بدهم يتاخذوا، والدورة الثانية بتكون بالنص زائد واحد. بناء على أي مادة دولة الرئيس؟ بناء على أي مادة؟ الرئيس بالنظام دولة الرئيس بأي مادة؟ دولة الرئيس بأي مادة بالنظام؟ بأي مادة اللي عم بتقول؟ مادة إجرها من الشباك. لا لا دولة الرئيس عمول معروف، هيدا موضوع منه للمزح. لا لا. إذا بتقلنا على أي مادة عم تستند تنعرف نحن حالنا. دولة الرئيس عمول معروف، بس عم نحكي كنواب ومع دولة الرئيس رئيس مجلس النواب، بس إذا فيك تقلنا على أي مادة عم تستند. اقرا الدستور يا. لا أنا قريته كثير منيح. اقرا الدستور. أنا قريته كثير منيح دولة الرئيس. دولة الرئيس بس قلنا على أي مادة عم تستند. تشرف لعندي بحكي أنا وياك. لا كلنا بحاجة نعرف على أي مادة عم تستند. إبراهيم منيمنة. دولة الرئيس لازم مجلس النواب يفسر. إدغار طرابلسي.